بقول لك الراجل يطلع. عايز ايه يا حبيبي؟ عايز ايه؟ العربية دي تبع مين؟ معناش فكه والله. رخص فين؟ معناش فكه. رخصك فين؟ حبيبي يا رخص. انت ظابط ولا ايه؟ ظابط عليه. ظابط في النادي الرياضي الشرطي. رخص. عايز ايه يا حبيبي؟ طب بص ليه؟ تبع ايه انت ولا تبع ايدك؟ بس ايدك تبع ايه انت ولا تبع مين؟ زي ما انتوا هتعمل ايه يعني؟ هتعمل ايه؟ اه رجاله يابا هتعمل ايه؟ خد يا مان خد يا انت جيت تاني بردك؟ انت تاني؟ يا ابني ارحمنا الله يرضى عليك. بقول لك ايه، شيله امشي بيه. احسن امشي بيه يا اسطى، امشي بيه. اشيلك واتحبس فيك. كان ايه ممكن يحصل؟ كان ايه؟ لو انت سرعت ممكن تتزحلق عادي ايدك يا مرة تتزحلق. بجد والله؟ اه والله. طب رخصك بقى تاني كده؟ ما بيحرش ده يا اسطى ولا ايه؟ انا مجنون. انا مجنون. هنجري ورا بعض. بتتقفل من ايه؟ امسح هنا يا حبيبي ورا. اخلص بسرعة. معاك قماشة؟ امسح العربية كويس. معاك فكة يا عم الغلبان ده. واحد من ساعة ما جاب عربية والدنيا بايظة معاه والله. بيقابل ناس زي دي كده على طول. اديله جنيه يا اسطى ولا حاجه. بتعرف تمشي؟